أهلا بكم في مرايا. تحاول الدعاية الإيرانية بلسانها الفارسي والعربي والإنجليزي وبقية الألسنة التوأمة الكامنة بين تنظيم القاعدة ومتفرعاته كداعش وبين السعودية، وطبقا لهم ولمن يتحدثون لسانهم فالسعودية هي القاعدة والقاعدة هي السعودية، وأي معركة تدخلها السعودية سياسية أو عسكرية فهي من خلال القاعدة. طبعا هذه دعاية حربية سوداء، لكنها لا تتوقف ولا تمل ولا تكل، ضاربة عرض الحائط بكون عدو القاعدة الأول هو السعودية نفسها، كما تقول خطب القاعدة ووصايا أفرادها، وكما هي نتيجة عملياتهم وتفجيراتهم. فالسعودية هي المكروه الأول والأساسي والنهائي لكل ثقافة القاعدة وداعش بطبيعة الحال وحزب الله وكل الخطاب الناظم لجماعات الأصولية الشيعية. الغريب أن القاعدة نفسها استفادت من مساعدات إيران الظاهرة والباطنة حسب كلام رموز القاعدة، ولكن لا حديث عن هذا الزواج الغريب. سياسة السعودية في الإقليم واضحة، هي ضد الفوضى والإرهاب، سنية كانت أم شيعية، وهذا ليس بالتنظير. نشاهد. من الواقع المؤلم الذي تعيش عدد من البلدان العربية من إرهاب وصراعات داخلية وسفك للدماء، ونتيجة حتمية التحالف بين الإرهاب والطائفية الذي تقوده قوى إقليمية أدت تدخلاتها السافرة في منطقتنا العربية إلى زعزعة الأمن والاستقرار في بعض دولنا. لا فرق بين الإرهاب الطائفي والإرهاب المنطلق من خطاب أصولي ما، سنيا كان أم شيعيا. السعودية ضد الفوضى أيا كان مصدرها، وقد قالتها داعش باللسان الفصيح: إرهابنا وإرهاب القاعدة ليس موجها لإيران من قبل طبعا، وذلك عن قصد ووعي. ألم يقلها صراحة المتحدث باسم داعش أو تنظيم الدولة الإسلامية أبو محمد العدناني بأن تنظيم القاعدة كان ينهى أتباعه عن استهداف إيران؟ نعم، هكذا تكلم زرادشت أو أبو محمد العدناني المتحدث باسم الدولة الإسلامية بالعراق والشام المعروفة باسم داعش في رسالة هجومية تتذكرونها يعني قبل فترة، أعتقد بضعة أشهر أو سنة، في رسالة هجومية ضد أيمن الظواهري. دعونا نشاهد جزءا منها. وظلت الدولة الإسلامية تلتزم نصائح وتوجيهات شيوخ الجهاد ورموزه، ولذلك لم تضرب الدولة الإسلامية الروافض في إيران منذ نشأتها، وتركت الروافض آمنين في إيران وكبحت جماح جنودها المستشيطين غضبا، رغم قدرتها آنذاك على تحويل إيران لبرك من الدماء، وكظمت غيظها كل هذه السنين تتحمل التهم بالعمالة لألد أعدائها إيران لعدم استهدافها، تاركة الروافض ينعمون فيها بالأمن والأمان امتثالا لأمر القاعدة للحفاظ على مصالحها وخطوط إمدادها في إيران. الرجل بصوته أبو محمد العدناني المتحدث باسم داعش وخليفتها أبو بكر البغدادي يقول: كنا ننهى عن مواجهة إيران من قبل القاعدة، يعني سياسة متبعة. حسنا، لنتذكر بعض التواريخ المهمة عن هذه العلاقة الغرامية العجيبة بين أتباع ولاية الفقيه وأتباع خلافة القاعدة. في مايو 2005 نشرت رسالة للقيادي القاعدي المصري سيف العدل الذي كان مقيما بإيران، وقد أشرف إذا تتذكرون على تفجيرات مايو بالرياض، تفجيرات الحمراء وغرناطة في شرق الرياض. وتحدث سيف العدل في هذه الرسالة عن علاقته بالأردني طبعا المعروفة بمصعب الزرقاوي، وظروف هربهم من أفغانستان مرورا بإيران فيما سمي آنذاك بالانسياح الكبير في الأرض حسب سيف العدل. وساح معه كثير من المقاتلين إلى إيران، واستغلوا هناك مقرات الحزب الإسلامي التابع للقائد الأفغاني قلب الدين حكمتيار بعلم الإيرانيين طبعا. في يونيو 2005 نشرت رسالة شهيرة لأيمن الظواهري موجهة لأبي مصعب الزرقاوي، تحدث فيه عن أشياء كثيرة، لكن اللي يهمنا منها هنا هو حديثه أو نصيحته بالأحرى نصيحة الظواهري للزرقاوي بالتخلي عن الممارسات التي تنفر الجمهور، ومن ذلك حسب الظواهري مهاجمة عوام الشيعة. ويذكر الظواهري زميله بأن إيران الشيعية تحتجز لديها قرابة 100 من القاعدة، فهل نضحي بهم؟ نذكر أيضا هنا أنه الناطق باسم القاعدة الكويتي سليمان أبو غيث وأحد أبناء أسامة بن لادن وصالح القرعاوي. صالح القرعاوي طبعا هو مؤسس كتائب عبد الله عزام ومن يعني رموز العمل الإرهابي ومن نخب قيادات القاعدة، كانوا كلهم بضيافة المخابرات الإيرانية طبعا.
الحقيقة أنه بالصوت والصورة الشواهد تترى عن هذه العلاقة، بالصوت والصورة نشاهد. لم أختر إيران اختيارا، ولكن اضطررت إليها اضطرار. نحن عندما سقطت أفغانستان لم يكن لنا منفذ ومخرج إلا إلى باكستان أو إلى إيران. باكستان معروف موقفها، فقد كان بروز مشرف أمريكيا أكثر من الرئيس بوش، وبالتالي لم يكن هنالك مخرج إلا إلى إيران. وإيران في الحقيقة تقدمت بعرض واستعداد لاستقبالنا في هذه الظروف، فدخلنا إليها مضطرين لأننا لم نجد غيره. لمن لا يعرف، هذا أبو حفص الموريتاني، وأي قارئ ومتابع لأنشطة القاعدة وجماعات القاعدة يعرف من هو أبو حفص الموريتاني، أحد أركان ورموز القاعدة. اعتراف صريح بأنه الإيرانيين قدموا خدماتهم لتنظيم القاعدة وحاولوا الاستفادة منهم. هو إذن تحالف مصالح، لأن العدو واحد وهو الدول العربية، وفي مقدمتها السعودية ومصر، لتقويض قوة هذه الدول وتماسكها على طريقة عدوي واحد. وهذا ما أكده السعودي العائد من تنظيم القاعدة من اليمن، أعيد، عن دور إيران في دعم القاعدة وعلاقة الاستخبارات الإيرانية والمتمردين الحوثيين بتنظيم القاعدة في جزيرة العرب، واستعدادهم لمدهم بالمال والسلاح اللازم لتنفيذ العمليات الإرهابية، أعني محمد العوفي. نشاهد. هناك دول تقود هذا الأمر، دول استخبارية تقود هؤلاء الأفراد باسم المجاهدين، سواء من قبل أو من قبل. هذه كل الدولتين من صب كبير جدا إلى اليمن، وأن يأتي المال من عن طريق هؤلاء الاستخبارات، عن طريق هؤلاء الأشخاص المجاهدين اللي متبنين مع. عندك الحوثيين أتوا تكلموا شخصيا، لا تريدون بالملايين، احنا نأتيكم من قبل. اليوم عرفت أن الأمر هذا أن فيه تحرك، فيه إدارة ليست إدارة الشباب، إدارة تدير من فوق، ولكن الصورة الظاهرة مجاهدين. هذا التسجيل بث في بداية 2009 بشهر 3 تقريبا، ولذلك لو تلاحظون أنه في التسجيل، طبعا هذا أخذ من المصدر السعودي من التلفزيون السعودي، أنه لما يأتي اسم إيران، ذكر إيران والدولة الأخرى، يكون هناك في تعتيم صوتي وبالتقنية صوتية على الاسم. طبعا الهدف واضح، أنه ما كان هناك نية أو يعني الأمور لم تصل إلى هذا الحد من المواجهة، لكن الآن أصبحت الأوراق مكشوفة ومعلوم. يعني لا أعتقد أن هذه الدولة اللي بتدعم القاعدة هي كازاخستان فرضا، أكيد أنه إيران، لأنه الحوثي هو مرتبط بإيران، وبالتالي فهو وكيل محلي لإيران. محاولة الدعاية الإيرانية لإلصاق القاعدة وداعش بالسعودية متعددة وكثيرة، من خلال مسؤولين إيرانيين مباشرين، صحفيين محسوبين عليها، أو من خلال المريد الأكبر السيد حسن نصر الله، الذي كان يرسل الانتحاريين إلى العراق، وكان يدير إرسال السيارات المفخخة إلى العراق، والذي كان يمول عمليات القتل في بغداد وفي المدن العراقية، في الشمال وفي الجنوب وفي الوسط. لا فرق بين كرد وعرب وتركمان وسنة وشيعة ومسلمين ومسيحيين، هي المخابرات السعودية. وجنيتم على هذا الشعب العراقي، وآخر جناياتكم كانت داعش. السعودية شريكة في التحالف الدولي، بل هي الذي دعت إليه في الأساس، مع بعض الدول العربية ودول أوروبية وغيرها، في التحالف الدولي لضرب مقرات داعش وكتائبها في سوريا. فإذا كان هذا هو التحالف والتعاون، أعتقد أنه تحالف وتعاون ضار مع داعش. الحقيقة أنه هذا يعني أنا أتفهمه، هو يأتي جزء من الدعاية والدعاية المضادة والخطاب المضاد، لكن في الحقيقة أنه الهدف النهائي لتنظيم داعش وللقاعدة ولكل التنظيمات المشابهة هو استهداف السعودية لما تمثله من وزن إسلامي وشرعية ومعنوية تقضم من شرعية هذه التنظيمات. فلا وجود لهذه التنظيمات إلا بإزالة السعودية، يعني عملية صراع نفي وصراع وجود. جاء في كتب الأدب أن شاعر الغزل الشهير عمر بن أبي ربيعة اعترض على زواج لم يعجبه بين رجل اسمه سهيل وامرأة يهواها اسمها الثريا، فقال: أيها المنكح الثريا سهيلا عمرك الله كيف يلتقيان؟
هي شامية إذا ما استقلت وسهيل إذا استقل يماني. إلى اللقاء مشاهدينا.